فيبدو أنه المزاعم اللي كانت بتشير إلى أنه كورونا فيروس من صنع البشر وأنه الخفافيش بريئة، هذه المزاعم دراسة بعد دراسة ترى كل ما لها بتتأكد. ما الذي تستمع إليه يا سليم؟ إنه تقرير مثير فعلا، وأنصحكم بالاستماع إليه والتركيز فيه، فهو يتحدث عن أصل فيروس كورونا، ويبدو أن الدول توصلت لنتيجة اليوم بأن الفيروس قد صنع في الصين فعلا. وكي لا أكون كاذبا فقد بدأت أقتنع بتلك الفرضية. اليوم حتى اقتنعت يا سليم؟ الأمر واضح أنه فيروس من صنع البشر، وهذا الأمر واضحا منذ اليوم الأول. الدول العظمى تكسب ونحن نجلس في منازلنا لتكبر كروشنا ونعاني الأمراض والخوف، فلا داعي للبحث، الأمر واضح للغاية. لا أصدق أنك مقتنع بهذا الكلام يا فهيم، على الرغم من معرفتي بأنك من أصحاب نظرية المؤامرة، لكني أجدك اليوم تؤكد على نظرية دون دلائل حقيقية. متأكد أنك متمسك برأيك، لكنني أحمل البراهين والأدلة بالكامل، ويمكنني أن أناقشك ل10 ساعات متواصلة لأثبت لك ما قلته لسليم. هل تتحدثان بجدية أم أنها مجرد مزحة؟ فأنا قد تلقيت اللقاح وسعيد بخلع الكمامة الآن، فلا تجعلاني أتخوف وأرتديها مرة أخرى. ضع كمامتك يا سليم، فالأمر ليس بهذه البساطة، وقد تسمع قريبا عن فيروس جديد. إني أضيع بين زحام كلامك يا فهيم، فأنت تقول أنك تحمل البراهين ثم تلقي بقصة جديدة بوجهنا حتى نناقشها، فأعطني البراهين ولا تضع القصة بيننا. لست ممن يتهربون يا حكيم، وأنت تعرفني جيدا. وأنا أعلم ذلك، لكني أود سماعك للنهاية وبوضوح. وأنا مستعد. فإذا بدأت من حيث انتشر الفيروس، سأطرح عليك سؤالا بسيطا: لماذا تكتمت الصين على الفيروس في البداية؟ أريد إجابة. الإجابة بسيطة، فالأمر سيضر اقتصادها سريعا، وأية دولة في العالم ستحاول القضاء على الفيروس دون أن يعلم أحد، وخصوصا أننا نتحدث عن الصين التي تعمل منذ سنوات لتتزعم عالم الاقتصاد والمال، وليس دول مهترئة تعاني الحروب وانهيار الاقتصاد. جواب ليس مقنع بالنسبة لي، فالأمر واضح، انتشار أكبر للفيروس دون أن يعلم أحد. تلك طريقة مميزة يا حكيم، قد اتبعتها الصين ونجحت بها سريعا. وما يثبت كلامي الوثيقة السرية المسربة للصحة العالمية، التي قيل فيها أن الصين تكتمت عن الفيروس ل3 أشهر، ما يعني أنها كانت تعلم بتواجده، أو ببساطة أكثر هي من قامت بتصنيعه وصدرته لكل دول العالم بغضون أشهر. هل تعي ما تتحدث عنه؟ فأنا أسمع عن فيروسات جديدة من الصين كل يوم، ومتخوف من متطفل جديد يمنعني من قضاء إجازة الصيف. لا تخف يا سليم، انتهى ذلك الكابوس، لكنني سأرد على فهيم وأعيد النقاش لنقطة جديدة. أتفق معك بأن الصين قد تكتمت على الفيروس، لكني أوضحت الفكرة لك، إلا أنك لم تثبت لي أن هذا المتطفل هو مؤامرة على الكوكب، فأنت تعود لفرضية بسيطة ولا يمكن الاقتناع بها. يا رجل، ألا تسمع التصريحات الأمريكية المتواترة، أبرزها التي قالها مايك بومبيو بتسمية الفيروس باسم فيروس ووهان؟ ولا تقل لي أن دولة عظمى تطلق تصريحات عبثية. أزمة دبلوماسية حصلت بسبب تلك التصريحات الطائشة، وتقول لي ليست تصريحات عبثية؟ أسير معك للنهاية وسأبين لك دليلا آخر، وهذه المرة على لسان عالمة فيروسات شاركت في التحقيقات بشأن منشأ الفيروس، والتي أكدت أن باحثين أصيبوا بالفيروس في مختبر ووهان قبل انتشاره. وفي ذات الفترة رفضت الصين تسليم أول البيانات عن انتشار الفيروس. هل تتكتم الصين لأنها تخجل، أم أنها تتستر على نشرها للفيروس؟ من حيث المنطق، فانتشار الفيروسات أمر طبيعي في العالم، وقد عاش العالم من قبل العديد منها،
وبعضها كان أكثر فتكا من كورونا اليوم، وأعتقد أنك تعرفها كلها، ولا أريد أن أعيد سرد القصص العبثية، لكنني متأكد بأنه فيروس طبيعي وانتشر مثل البقية، فلو أنه مطور لشاهدته يتفشى في دول بعينها وليس العالم كله. لأكون واضحا، فهيم يقنعني الآن، وأرى أنه محق، خصوصا أنني بحثت ووجدت ما قاله صحيحا تماما ولا يدعو للشك، وكله على لسان خبراء وباحثين، وأؤكد أن الخوف عاد إلي من جديد، وسأرتدي كمامتي بسرعة. أرى أني أنتصر عليك يا حكيم، وأقنعت أول شخص بشكل سريع. ليس انتصارا هذا الذي تتحدث عنه يا صديقي، بل إنه تغيير للحقيقة وتضليل للرأي العام. ولأؤكد لك أن ذلك الفيروس طبيعي وليس مصنعا أو مؤامرة كما تقول، دعني أروي لك بعض التفاصيل. فقد قالت مجلة نيتشر البريطانية قبل أكثر من عام، ووفق دراسة قامت بإجرائها مع عدد من المختصين، أن فيروس كورونا المستجد هو الجيل السابع من فيروسات كورونا التي تصيب البشر، وقد سبقها عدة أجيال، أبرزها سارس المسبب للمتلازمة التنفسية الحادة والذي ظهر عام 2003، وتبعه فيروس ميرس عام 2012. وحتى لا تقول أني أنقل عن مجلة، فتلك الدراسة أجراها باحثون في الأمراض الجرثومية والأوبئة والمناعة، وكلهم يعملون بجامعات مرموقة في أمريكا وبريطانيا وأستراليا. وكانت رسالتهم الأخيرة تقول بالحرف: تثبت أبحاثنا أن فيروس كورونا المستجد ليس مصمما في مختبرات أو فيروسا معدل، فكيف تجزم أنه مؤامرة أو مصنع وأنت جالس تتحدث معي وهم يجرون الأبحاث ويقولون عكس كلامك؟ أرى أنها هجمة مرتدة من حكيم قد وضعتك في موقف محرج يا فهيم. بالعكس تماما، فلا يزال لدي الكثير، لا تقلق يا سليم. فدعني أروي لك قصة قصيرة. في ثمانينيات القرن الماضي انتشر فيروس نقص المناعة البشرية، أو ببساطة الإيدز، وحصد حتى اليوم حياة أكثر من 32 مليون شخص، مع عدد مضاعف من المصابين، ومع ذلك لم يصل أحد للقاح خاص به. أما كورونا الطبيعي للغاية فقد كان اللقاح جاهزا خلال عام واحد. فهل يمكن لك أن توضح لي كيف حدث هذا؟ ومن أين حصلوا على اللقاح بهذه السرعة؟ إلا إذا كانوا قد صنعوه قبل بث الفيروس. يا لها من صدفة. دعك من المقارنات، فإذا كنت قد قرأت بشكل صحيح ستكتشف أن فيروس نقص المناعة يتحور بشكل متكرر ويغير شكله وتركيبه باستمرار، ما يعني أنه من الصعب إيجاد لقاح واحد له، لأننا في الحقيقة نواجه عشرات الفيروسات والأنواع في اسم واحد. أما كورونا فكانت جيلا واحدا من أجيال سابقة، وما يؤكد كلامي أن العلماء أكدوا أنهم لم يطوروا اللقاح لمقاومة الأجيال أو التحورات القادمة من الفيروس، ما يعني أنه لجيل معين، وهذا واضح. أتفق معك يا حكيم في تلك النقطة، فقد قرأت أن التحورات الجديدة قد تصيب البشر حتى لو تلقوا اللقاح، لكني أعتقد أن فهيم سيستغل تلك النقطة بقوة، أليس كذلك؟ أحب تلك الصداقة لأنكم تعرفوني. وأنتم دخلتم ملعبي ومنحتوني الدلائل بسهولة. فكيف يطور لقاح لن يكون مضادا للتحورات القادمة من الفيروس، إلا إذا كان يهدف لقتل البشر بعد مدة، أو أنه يحمل تركيبات لا يعلمها إلا الله؟ انتظر يا فهيم، فقد بدأت تضلل البشر بذلك الحديث. فهنا أعود إليك لنقطة تحورات فيروس الإيدز الذي جنن العلماء ولم يحصلوا على اللقاح المناسب، لكن الفرق مع فيروس كورونا أن تحوراته أقل بكثير، وبالتأكيد سيكون اللقاح القادم مضادا لكل تلك الأنواع وغيرها. لن أجادلك كثيرا حول اللقاح، لأني بالأصل لست مقتنعا بذلك الفيروس المخترع من البشر. ألم ترى كيف كسبت الصين من تفشي ذلك الفيروس، وكيف استحوذت على مئات الشركات بحجة أنها تنهار، ناهيك عن بيعها الأدوات الطبية والآن اللقاح؟ هل يعقل أن يتحول الوباء إلى تجارة، وكل ذلك بالصدفة ومن عمل الطبيعة؟ فهيم معه حق في تلك النقطة، فقد دفعت الكثير مقابل المعقمات والكمامات وغيرها من أدوات الوقاية،
ورغم ذلك أصبت بالفيروس وعانيت منه كثيرا. ذهبت أموالي ولم تحمني من هذا الفيروس. اسمها أدوات وقاية وليس حائط صد أو حماية كلية، فلا تدخل بذلك النقاش العبثي رجاء. تريد منا أن ندفع أموالنا ونتلقى اللقاح وفي النهاية نصاب بفيروس من جديد؟ ما هذه الحياة العبثية يا رجل؟ أنصحك يا فهيم بفتح هاتفك والبحث جيدا عن ذلك الفيروس، فأنت تتفوه بالعديد من المغالطات، وأجدك الآن قد أضعت بوصلتك بالكامل ودخلت في نقاش عقيم لن يخرج أحد فيه منتصرا. لقد قدمت دلائلي يا صديقي، وأنت تهربت من الرد عن سؤالي حول اللقاح، ما يؤكد أن السؤال ليس بمقدورك الرد عليه، أو أنك غير مقتنع بالكامل ولا تريد أن تبدي وجهة نظرك. وجهة نظر؟ هل يعقل أن حياة الناس والتلاعب بها باتت وجهة نظر؟ أنا أقول ما يؤكده العلماء وتتحدث عنه كبرى مراكز الدراسات، ولا أبني أي كلام دون استناد. فأنصحك أن تذهب مع سليم وتأخذ الجرعة الأولى من اللقاح حتى تبقى بأمان، وأتمكن دائما من الجدال معك يا صديقي. أنا مستعد لذلك، وأود مرافقة فهيم في ذلك المشوار فقط لأرى تعابير وجهه كيف ستكون وهو ينسف نظرية المؤامرة ويتلقى اللقاح الذي انتقده. لن أفعل ذلك وما زلت غير مقتنعا بكل هذه المسرحية، فليتركونا نعيش بسلام. عفوا. يبدو أنك أصبت بالفيروس يا صديقي، سأرسل لك سيارة الإسعاف. لا، مجرد سعال بسيط، لكن حرارة جسدي مرتفعة. يا إلهي، يبدو أن المؤامرة وصلت لجسدي. أنا ذاهب للمستشفى. نتمنى لك السلامة يا فهيم. تلقى اللقاح بعد الشفاء، وأنصح الجميع بذلك. وأنا سأذهب مباشرة الآن لآخذ الجرعة الثانية. وأخيرا انهارت نظرية المؤامرة. لا، سأعود لك فيما بعد لنكمل الحديث. لن ينال مني ذلك المتطفل.